السلام عليكم ومرحبا بكم في لاشين ديالي اومو ايكونوميكاس. ان شاء الله في هذا الفيديو غادي نهضر على الفرق بين كونطا جينيرال الى كونطا اناليتيك باعتبارهم دي زوتي ولا دي انسترومون دو جيستيون. دونك على بركة الله نبداو. غادي نبدا بهذا الشيما. المعنى ديال هذا الشيما انه يعني لا كونطابيليتي جينيرال يعني كتهتم ولا كتستغل دي دوني ديال لو باسي ولا دي دوني ديال لو بريزون. اما بالنسبه لا كونطابيليتي اناليتيك فهي كتهتم دي دوني ديال لو بريزون ولا دي دوني ديال لو فوتور ولا دي دوني افونير. Donc la comptabilité générale aboutit à la détermination d'un résultat global à la confrontation de le compte de produits et charges, des charges et produits de l'exercice comptable classés par nature. بمعنى la comptabilité générale كتعطينا un résultat global يعني واحد نتيجة عامة. هاد لو résultat كيجينا من الفرق بين les produits la classe 7 et les charges la classe 6 اللي كاينين في سي بي سي. وهاد لي برودوي كيكونوا ولي شارج كيكونوا متعلقين بواحد ليكزيرسيس كونطابل وكيكونوا مكلاسيين باغ ناتور. يعني واش هما ديكسبلواتاسيون ولا فينانسيير ولا كورون ولا نون كورون، يعني عقلوا على هاد لا ناتور. Le résultat net global concerne une période d'un an et n'est obtenu qu'avec retard par rapport à la période à laquelle il se rapporte. يعني هذا le résultat كيكون ديال une année، يعني من le 31 يعني من le 1er janvier تا le 31 décembre. يعني هذا le résultat اللي كنحصلوا عليه كيكون ديال هاد كيكون ديال عام. يعني ميمكنش ليا نشوف الريزولتا ديال ان موا ولا تريمستر، لا غادي نتسنى حتى لا فان داني باش نشوف لو ريزولتا ديالي واش بوزيتيف ولا نيجاتيف. دونك ديما كيكون هاد لو ريزولتا كيجينا روطار. Il considère la comptabilité générale l'ensemble de la situation et des opérations d'entreprise. كتاخد كاع لي زوبيراسيون، اي اوبيراسيون ولا اي تكلفة تحملتها الشركة كتدخل في la comptabilité générale. Son objectif est de mesurer et de suivre l'activité de celle-ci. الهدف ديالها هو المتابعة ديال النشاط الاقتصادي ديال الشركة. Son orientation est donc externe dans la mesure où il est destiné à la fois aux dirigeants et aux tiers de l'entreprise. Et يعني كتكون موجهة les dirigeants يعني المسيرين ولا les tiers de l'entreprise اللي هما لي بارتنير ديال الشركة. أي واحد عنده علاقة مع الشركة، مثلا الدولة ولا لي بنك لي فورنيسور لي كليون، يعني كاع الشركاء ديال l'entreprise. Il revêt un caractère obligatoire dans tous les pays, quelle que soit la taille de l'entreprise. وغادي نسطر على هذا obligatoire، يعني راه مفروضة على كاع الشركات. الدولة كتفرض على الشركات يديروا لا كونطابيليتي quelle que soit la taille ديال هاد الشركة، واش صغيرة ولا كبيرة ولا متوسطة، مفروض عليها دير لا كونطابيليتي. بالنسبة لا كونطابيليتي دو جيستيون هو واحد لو مود ديال معالجة المعلومات ولا المعطيات. عندنا معطيات كنعالجوهم. La comptabilité analytique est un outil de gestion كما قلت في الأول بحال la comptabilité générale destiné à suivre et à examiner les flux internes à l'entreprise afin de fournir
les informations nécessaires à la prise de décision. بمعنى la comptabilité analytique يعني الهدف ديالها هو نعالجو مجموعة يعني من المعطيات باش تعطينا لي زانفورماسيون اللي غادي تعاوننا في اتخاذ القرار. La comptabilité analytique est un instrument puissant de prévision يعني كنستعملوها في التوقعات ديال لو ريزولتا، في لو سويفي المتابعة و لو كونترول ديال لاكتيفيتي ديال النشاط الاقتصادي ديال الشركة. Son objectif essentiel ou l'objectif principal ديالها est de procéder au calcul des coûts et résultats des différentes fonctions d'entreprise. هو نحسبو لي كو تكاليف والنتائج ديالاش ديال كل فونكسيون في الشركة. كما كتعرفوا الشركة عندنا بزاف ديال لي فونكسيون، فونكسيون ابروفيزيونمون ولا لاشا، فونكسيون تكنيك يعني ولا برودكسيون، فونكسيون كوميرسيال ولا ديستريبيسيون يعني ديال التوزيع. يعني خاصني نعرف لو كو ديال كل فونكسيون. مثلا فونكسيون دابروفيزيونمون، مثلا شريت دي ماتير برومي باردون، يعني خاصني نعرف بشحال شريت، يعني بشحال شريت دوك لي ماتير برومي. فونكسيون دو برودكسيون، مثلا بغيت ننتج واحد لو برودوي، خاصني نعرف بشحال غادي تقام لي هاد لو برودوي. الا بغيت نبيع هاد لو برودوي يعني نبيعو في لو مارشي، راه يعني غادي تقام ليا بشحال من حاجه، يعني بشحال يعني عنده ان كو كيتسمى لو كو دو ديستريبيسيون. يعني باش نفرق انا ديك السلعه ديالي راه كنخسر الفلوس، يعني خاصني نعرف شحال خسرت ديال الفلوس afin d'analyser la performance. وهادشي كامل باش نشوفوا لا بيرفورمانس ديال لي برودوي au centre opérationnel. يعني كل برودوي خاصني نعرف لو كو داشا ديالو، لو كو دو برودكسيون، لو كو ديستريبيسيون، باش مثلا نعرف بشحال غادي نبيع، باش نشوف نقارن واش هاد لو برودوي غادي يجيب لي ربح ولا لا، واش غادي نربح فيه ولا لا. مثلا كاع لي فونكسيون ديال الشركه شحال يعني شحال كنخسر فيهم. دونك يعني كنشوف الفعاليه ديال كل اي حاجه في لانتيرن دو نونتربريز، خاصني نحسب ليها لو كو ديالها والنتيجه ديالها. سي زانفورماسيون يعني فاش كنعالج دوك لي دوني اللي عندي على الانترن، كيعطيوني لي زانفورماسيون سيرف ensuite de base aux dirigeants pour un meilleur management d'entreprise. يعني كيعاون لي ديريجون ديال الشركه في لو ماناجمنت ولا في لا جيستيون، التسيير ديال الشركه، في لا بريز دو ديسيزيون. son orientation est donc interne، كتعتمد بالانترن ديال l'entreprise، les flux internes. il ne présente pas de caractère obligatoire. هذا هو الفرق بينها وبين الكونطا جينيرال، هي اللي فاكولتاتيف، يعني ماشي ضروري الشركه هي اللي كتختار واش ديرها ولا لا. مي ولكن représente كتمثل cependant une composante appréciée du système d'information de l'entreprise. ولكن راه كتعاون الشركه كما قلت في لا بريز دي ديسيزيون، في لا جيستيون، يعني في شحال من حاجه يعني داخله في لو سيستيم دانفورماسيون ديال الشركه. دابا غادي نشوفوا هاد الطابلو هذا يعني بخلاصه الفرق بين كونطا جينيرال الى كونطا اناليتيك. بالنسبه لو بوت، لا كونطا جينيرال recherche un résultat global، نتيجه عامه، كنسميوها comptabilité de situation à but juridique ولا financier. juridique
بمعنى راه مفروض عليا، الدولة كتفرض عليا نديرها. بالنسبة فينونسيغ يعني كتعطيني واحد الرؤية على الحالة المالية ديال الشركة، على البنية المالية ديالها، على السيتياسيون ديالها. بالنسبة لكونطابيلتي اناليتيك ريشيرش دي كو، يعني ليكو كتهتم هي بليكو بحساب التكاليف. ريزولتا اناليتيك خاصني نعرف لو كو لو ريزولتا ديال كل حاجة، كل برودوي خاصني نعرف لو كو ديالو، خاصني نعرف لو ريزولتا اناليتيك ديالو، خاصني نعرف يعني شحال غادي نربح فيه. كتسمى كونطابيلتي دو روندمون ا بوت ايكونوميك، يعني كنشوف لو روندمون المردوديات ديال كل حاجه، واش هاد لو برودوي غادي يصلح ليا ولا لا، واش هاد لاكتيفيتي ديالي واش مزيانه ولا لا. بالنسبه لا ناتور، لا كونطابيلتي جينيرال كتسمى كونطابيلتي دو سانتيز جوريديكمون اوبليغاتوار، يعني كما قلت اوبليغاتوار ضروريه par la force de la loi. Comptabilité destinée à des utilisateurs internes à l'interne de l'entreprise اللي هما les dirigeants de l'entreprise، مسيرين ديال الشركة، انطلاقا من les documents comptables، انطلاقا من les états de synthèse. يعني كناخد واحد القرار، وهذا القرار غادي يأثر على لافي ديال الشركة. اكسترن كما قلت كتهم لي بارتنير ديال الشركة، اي واحد عنده علاقة مع الشركة، اي واحد كتهمو ديك لاكتيفيتي ديال الشركة. من بينهم الدولة كيهموها الضرائب ديالها، لي بنك لي بنك اللي كتسلف لينا الفلوس. لا بنك يعني خاصها تعرف واش الشركة سولفابل، يعني واش الشركة غادي تعرض ليا الفلوس ديالي ولا لا، يعني هو الهدف ديالها. يعني كاينين دوطخ partenaires, les fournisseurs, les clients, les créanciers de l'entreprise. La comptabilité analytique juridiquement facultative، يعني العكس ديال comptabilité générale، هذه obligatoire، هذه facultative اختيارية. comptabilité analytique interne ما عندهاش أي علاقة بالاكسترن، destinée à améliorer l'information des dirigeants sur le fonctionnement de l'entreprise et sur ses performances. يعني خاصني نعرف الفعالية ديال كل حاجة، بشحال كنشري، بشحال كنبيع، بشحال كننتج، شحال كنربح في كل برودوي، واش هاد لو برودوي احسن من هذا ولا لا، واش هاد لاكتيفيتي احسن من هذه. دونك يعني لا بيرفورمانس ديال كل حاجة. بالنسبة لي ميثود la comptabilité générale est basée sur la notion d'exercice comptable annuel، يعني من الاول ديال العام حتى الاخر ديال العام خاصني نعرف شحال ربحت، واش خسرت ولا ربحت. يعني هي كتهتم بالاكزercice comptable. classement des charges et des produits par nature، يعني les produits les charges كيكونوا على حساب لا ناتور، واش ديكسبلواتاسيون، واش داخلين في لاكتيفيتي نورمال ديال الشركة ولا لا، واش فينونسير، واش كورون ولا نو كورون، واش يعني دي كو اكسيبسيونيل. بالنسبة للكونتابيليتي retenu la totalité des charges et des produits، اي شارج تحملتها الشركة كتدخل في لا كونتابيليتي جينيرال، اي برودوي دارتو الشركة كيدخل في لا كونتابيليتي جينيرال. بالنسبة للا comptabilité analytique، comptabilité fournissant des informations à intervalle de temps très rapproché، يعني chaque mois par exemple، يعني كل mois خاصني نشوف لي كو، خاصني نشوف لي résultats. classement des charges et des produits par fonction، la comptabilité كتكون par nature، عقلوا على هادي par nature، ولا
comptabilité analytique par fonction, par produit, par centre opérationnel. يعني كل فونكسيون في الشركة خاصني نعرف لي شارج ديالها، يعني التكاليف ديالها. Comptabilité retenue pour le calcul des coûts et des résultats uniquement les charges et les produits courants. يعني comptabilité analytique كتاخد هي coûts اللي هما raisonnable، هي ما كتاخدش لي برودوي نون كورون، ما كتاخدهمش. مثلا لي بيناليتي مثلا اللي كتخلص الشركه الا دارت شي مخالفه مثلا ما كيدخلوش في لا كونطا اناليتيك، كيدخل في الكونطابيلتي جينيرال. في الكونطا اناليتيك لا، ما كنحسبوهمش حيت هي ان شارج اللي هي ماشي ريزونابل، ما دخلش في لاكتيفيتي نورمال ديال الشركه. بالنسبه للوريزون ولا الوقت، la comptabilité générale exploite des données constatées au cours de l'exercice، يعني au cours أنا غلطت في يعني des données constatées au cours de l'exercice ولا le passé، يعني بجوجهم، يعني بالنسبة يعني le présent et le passé. بالنسبة la comptabilité analytique exploite des données constatées au cours de la période présente et à venir، ما عندهاش علاقة بلي دوني باسي. يعني لي دوني ديال مثلا ان موا كناخد غير لي دوني اللي متعلقة بهاد لو موا، كناخدش انا لي دوني ديال شي موا اخر الاخر، حيتاش انا بغيت لو ريزولتا اناليتيك، بغيت لي كو ديال هاد لو موا ديال اي برودوي اي شارج كاين في هاد لو موا. دونك يعني بخلاصة فوالا الفرق بين هاد لي دو ديسيبلين. يعني نتمنى ان الشرح ديالي يكون واضح. وصلنا للفان ديال الفيديو، ما تنساوش تابوناو في لاشين ديالي باش يعني يوصلكم اي جديد ديال لاشين، وتلا فيديو جاي ان شاء الله. السلام عليكم.